اليوم شغلنا بهذا الدرج راح نطبق البايات مالته مرمر بيجي، والمرايه راح نشتغلها المرمر الاسود. المهم هنا بالبداية اول ما بلشنا بالشغل طلعت عندنا اول بايه مشتغلها النجار، الارتفاع مالتها 40 سنتيم، 10 سنتيمات راحت بالارضيه، بقى 30 سنتيم، فاضطرينا نضيف بايه على مود راح يجي ارتفاع الدرج كله 1 على 17 سنتيم راح تصير البايه. وهسه بعد ما ضبطنا القياسات وعرفنا شقد ارتفاع البايه راح نبني البايه الاولى. طبعا بنيناها طابوق وراح نتركها شوية تنشف لان البناء جديد، وبعدين راح نبلش بالتطبيق. وهنا بعد ما كملنا البايه الاولى طبقناها، هسه راح نبلش ونشتغل بقية الدرج. وملاحظة طبعا اكو هواي ناس بالتعليقات تسال يقولون ليش تبدا من الاول بايه تطبيق وتصعد لي فوق، ليش مو من فوق وتنزل بالتطبيق؟ فهذه الشغلة يراد لها شرح ساعة على مود اوصل لكم الفكرة مالت الدرج يتطبق من جوا. المهم وهنا مثل ما تشوفون قدامكم وصلنا بالشغل هاي المرحلة تقريبا للبايه السابعة او الثامنة، ومستمرين بالشغل. طبعا ان شاء الله هذا الدرج يكمل اليوم وراح تشوفون نتيجة كلش حلوة. طبعا اللي يسال عن نوعية البايات، هذا المرمر الايراني، سعر البايه تقريبا من 20 الى 23 الف، واكو هواي نوعيات واسعار مختلفة تبدا من 13 الف الى حد 45 50 الف، واكو نوعيات اغلى بعد. المهم هسه وصلنا بالتطبيق لهاي المرحلة مثل ما تشوفون قدامكم تقريبا طبقنا 11 بايه، ومثل ما قلت لكم بالبداية لازم يكمل هذا الدرج اليوم، والحمد لله والشكر قدرنا نكمل الدرج. وهاي النتيجة مثل ما تشوفون قدامكم، ارتفاع البايات كلش مريح، الصعده مالته مريحه، شكل الدرج طلع كلش حلو. اللي اتمنى منكم تسوون like ومتابعة، دعم وتشجيع على مود نستمر بالنشر. اتمنى منكم تحطون like على الفيديو على مود الفيديو يوصل اكثر عدد من الناس، واللي عنده ملاحظة او استفسار يكتب لنا بالتعليقات وتدللون. واذا تريدون فيديوهات طويلة وشرح اكثر تابعوا قناتي على اليوتيوب اسمها احمد ال بدير، راح تلقون فيديوهات ان شاء الله تعجبكم.